Chers étudiantes, étudiants, bonjour. Inch'Allah, fin de la vidéo, c'est une nouvelle vidéo. En fait, un nouveau chapitre, les bactéries à gram positif, puisque c'est les bactéries à gram négatif. Alors, sont moins nombreuses que les grammes négatifs, par rapport aux bactéries à gram négatif. Leur paroi est plus simple mais plus épaisse. Les bactéries à gram négatif عندهم الباروا بيبتيدوغليكان كيكون ما بين زوج ديال لي ممبران اللي هي لا ممبران اكسترن ولا لا ممبران بلازميك alors que بالنسبه وهذيك الخاصيه هي خاصه لي بكتيريا غرام نيجاتيف. باغ كونطخ بور لي بكتيريا غرام بوزيتيف هما كتكون عندهم فقط لا كوش بيبتيدوغليكان مع لا ممبران بلازميك، ولكن هاد الباروا هادي كتكون سامبل ولكن كتكون ابيس يعني عريضه بزاف par rapport la membrane اللي كنلقاوها plus fine عند les bactéries à gram négatif. D'un aspect uniforme, elle est constituée de peptidoglycanes dans lesquels sont dispersés d'autres composants comme les acides teichoïques. Donc بالنسبة لهاد la paroi ديال la peptidoglycane اللي كنلقاو عند les bactéries à gram positif عندنا خاصية أخرى فريدة خاصة بهاد les gram positif ما كنلقاوهاش عند gram négatif اللي هي la présence ديال les acides teichoïques. هاد les acides teichoïques هما اللي كيكونوا لينا تيتكونوا لينا في لا ممبران بيبتيدوغليكان داكوغ وكيعطينا ديك ليبيسور ديال هاد لا ممبران. وكيف ما قلت لكم بان هاد les acides teichoïques كنلقاوهم فقط عند les bactéries à gram positif، ما يمكنش نلقاوهم عند les bactéries à gram négatif. Elles sont très variées sur le plan morphologique, physiologique et écologique. Bien sûr que هما عندهم واحد التغيرات كنلقاو اشكال متعدده من ناحيه عندهم اختلافات كبيره ناحيه من الشكل او البيئه او الفيزيولوجيا تاعهم. اول نوع في les bactéries à gram positif عندنا les bacilles à gram positif. On distingue deux groupes principaux. Le groupe qui forme des endospores incluant les genres Clostridium et Bacillus. دونك عندنا واحد النوع من انواع البكتيريا كينقسموا لجوج الاقسام. القسم الاول هما البكتيريات اللي هما قادرين على انهم يشكلوا لي زوندوسبور وكنلقاو فيهم الكلوستريديوم et Bacillus. L'endospore est une forme de résistance aux conditions défavorables. هاد لي سبور هادو او l'endosporulation اللي كتوقع هي واحد الظاهره كيديروا هاد القسم او هاد النوع من انواع البكتيريا في حاله الا كانوا الظروف غير ملائمه للعيش داكا اللي هي كنسميوها واحد الحاله ديال النوم، يعني سي اون فورم دو دورمونس اللي ما كيوقع فيها حتى شي اكتيفيتي حتى شي حركه وكيتسنى وكتحافظ على اغلى حاجه عندها اللي هو الجينوم ديالها وهذا اللي كيحافظ يعني كتحيد اكثر يعني اي حاجه ما عندهاش بها خدمه او غرض كتلوحها وكتخلي الحاجه اللي غتنتفع بها الى في حين الى جاب الله عندنا لي كونديسيون فافورابل باش يتعاودوا يتحياو. دونك لوندوسبور هي واحد الظاهره اللي كتحمي هاد البكتيريات هادو انهم ما يموتوش، وفي حاله الا وضعناهم في اماكن يعني لي كونديسيون فافورابل غادي يعاودوا يحياو وغيعاودوا انهم يتكاثروا. Le groupe des lactobacilles qui sont non sporulents. Donc النوع الثاني او القسم الثاني من البكتيريا هما اللي كنسميهم لي لاكتوباسي ما كيقدروش يديروا لوندوسبوريلاسيون وهما علاش كنسميهم لاكتوباسي باسكو برودوي دو لاسيد لاكتيك الحمض اللبني داكوغ. دونك هاد لي لاكتوباسي ما عندهمش القدره انهم يديروا سبوريلاسيون. Les genres Clostridium et Bacillus sont très répandus dans le sol, l'eau et d'autres habitats. Donc هاد Clostridium و Bacillus كنلقاوهم في التربه وفي الماء وفي بزاف تاع البلايص، ودايوغ كنلقاوهم بزاف علاش حيت جوستومون هما في الا جاب الله كانوا دوك كيف قلنا لي كونديسيون ديفافورابل كيقدروا يتخباو في هذاك لو سبور ديالهم ويبقاو حتى تعاود تجي عاوتاني الظروف الملائمه ويعاودوا يكثروا. ودايوغ البروبليم في الميديكال يعني في الادويه وهذا ان المشكل في هذاك السبور هذاك لو سبور اللي كيحمي داك الجينوم ديال البكتيري في لي زونتيبيوتيك الاغلبيه تنبغيو نضربوا هذاك لو سبور حيت هي واحد الكوش اللي هي فريمون ريزيستونت يعني فريمون ريزيستونت و كومبليكي اننا نحاربوها
باش نداويو من هذاك المرض اللي كيسببهم الكلوستريديوم او الباسيلوس. Voilà, donc j'espère que la vidéo تكون مفهومه مشروحه مزيان. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser. كما شفنا ان بالنسبه لي غرام بوزيتيف او لي بكتيريا غرام بوزيتيف كيكون عندهم ان باروا اللي هو سامبل ولكن تري ايبيس. داكور، تيكون عندهم باروا تري ايبي. علاش؟ حيت كاينه لا بريزونس ديال لاسيد تيكويك، وهذا كنلقاوه فقط عند لي بكتيري غرام بوزيتيف. داكور، وهو اللي كيعطي هذيك ليبيسور، حيت كيسمح لنا يكون عندنا طبقات من لو بيبتيدوغليكان. داكور، فوالا. وشفنا عندنا بالنسبه لاول جونغ اللي شفنا هما لي باسي اغرام بوزيتيف، سيتادير عندهم شكل باتوني. شفنا دو جروب اللي عندنا لي جروب اندوسبور، يعني اللي كيقدروا يديروا لي سبور لا فورماسيون دي سبور au moment des conditions défavorables. D'accord. وشفنا القسم الثاني اللي هما لي لاكتوباسي، c'est-à-dire qui produit de l'acide lactique، وكنلقاوهم في l'intestin، كنقدروا نلقاوهم في l'intestin ولا في لا فلور بكتيريان دون الكافيتي فاجينال تاع المراه حتى هي كيكونوا فيها. داكور، فوالا. هاد القسم الثاني ما كيقدروش يديروا سبوريلاسيون، ما كيكونوش عندهم لا فورماسيون دو سبور. فوالا، دونك ما بقى لي الا نشكركم وانكم نطلب منكم انكم تبارطاجيو هاد لي فيديو باش توصلوا اكبر عدد تاع الناس وتعم الفائده. كذلك بالنسبه للناس الجداد ما ينساوش يتابوناو لاشين، يضغطوا على الجرس باش يوصلهم كل جديد. Et je vous dis à bientôt dans une nouvelle vidéo. Merci, au revoir.